يا وليا عند الله اشفع لنا عند الله يا وليا عند الله اشفع لنا عند الله يا وليا عند الله اشفع لنا عند الله يا وليا الحسن والقلم القاعدة أيها محمد المهدي يا رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حالاتنا يا وليا عند الله اشفع لنا عند الله يا وليا عند الله اشفع لنا عند الله يا وليا عند الله اشفع لنا